أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن
للذكر فهل من مدكر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر